يا إلهي، كل هذه النقود لا أصدق ما تراه عيناي. الحمد لله، الحمد لك أني عشت هذا اليوم. ما بك يا امرأة؟ فقدت عقلك لما رأيت المال؟ اسمعي جيدة، هذا المال أمانة وضعه أبي عندي. إن قال لي خذ أخذت منه ما أراد أبي، وإن قال ارمي به في دجلة رميته، وأما ما عدا ذلك فلا. يا أبا الفضل، تعلم زهد عمي في الدنيا وعدم حاجته للمال، ربما دفعه ذلك لرده إلى أصحابه، ونحن في أمس الحاجة إليه، فلا ترفض النعمة فتقعد ملوما محسورا. ما قال أبي هو ما سيكون يا أم زهير. إن شئت فاقبلي، وإن شئت فالليل ما زال طويلا. حدثي نفسك حتى الصباح، فلن ينال شيطانك مني بغيته. كأنني أطلب هذا المال لنفسي حتى تقول لي ذلك يا رجل. أهذا جزائي أنني آسى لك ولأبنائك؟ انظر إلى حالك، لقد جاوزت 30 ولا تكاد تملك شرو نقير.
الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين. أعوذ بك ربي أن يحضرون. أعوذ بك ربي أن يحضرون. أبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعال معي. لم أستطع النوم يا صالح. لم أستطع النوم وهذه النقود بجانبي. لقد سلمني الله من هؤلاء القوم، حتى إذا كان في آخر عمري ابتليت بزينة دنياهم. ما لي ودنياهم يا ولدي، ما لي ودنياهم. إنها أيام قلائل، الفائز من فاز غدا. انظر ما يريحك يا أبي لأفعله. لقد رأيتك في القيود تساق من بغداد إلى طرسوس وما رأيت لك دمعا، ورأيتك محبوسا في سجنهم 30 شهرا وما وجدت لك عبرة، وأدمت سياطهم ظهرك وما جزعت لك نفس. الآن يا أبي، الآن. وماذا أفعل يا ولدي؟ تلك كانت فتنة الدين وهذه فتنة الدنيا. في الأولى كان الله عوني وسندي، أما هذه فقد تآزر الناس والشيطان ونفسي علي فيها. لو أن نفسي بيدي لأطلقتها، لو أن نفسي بيدي لأطلقتها. لن يكون إلا ما تريد يا أبي. أيها الإخوة، الأولوية لأبناء المهاجرين والأنصار. هذه أوامر الإمام. أبناء المهاجرين والأنصار أولا. تفضل يا أخي. رضي الله عن أهلك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت من أبناء المهاجرين أم الأنصار؟ من أبناء المهاجرين.
رضي الله عن أهلك وأرضاهم. جزاك الله خيرا يا إمام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أنصاري ها؟ رضي الله عن أهلك وأرضاهم. أترى ما يفعل ابن عمك يا حنبل؟ يوزع ثروة على الناس وهو أحوج منهم جميعا. لا أدري كيف يفكر ابن عمك، لا أدري. مال ساقه الله إليه وأكرمه به أمير المؤمنين يضيعه هكذا. إنه لا يضيع ماله يا أبي، إنه يقرض الله قرضا حسنا من علمه وجسده وجيبه. رضي الله عن أهلك وأرضاهم. لا إله إلا الله. هذا كثير يا حنبل. لو أنه احتفظ بنصف هذا المال، بربوعه على الأقل، أيعقل أن يوزع 10,000 درهم؟ كأنك لا تعرف ابن أخيك يا أبي. أعرفه. كيف لا أعرفه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنصاري؟ أجل. رضي الله عن أهلك وأرضاهم. يرضيك ما يفعله مولاك يا حسن؟ يا حسن، وما الضير في أن يتصدق إمام بغداد على فقرائها ومحتاجيها؟ وما الضير؟ أوليس الأقربون بالمعروف أولى؟ إننا أحق بهذه النقود من غيرنا يا حسن، ولكن زوجك يرأف بالناس ويقسو على نفسه. أنت قلتها يا أم زهير، إنه لا يحرمنا شيئا يرتضيه لنفسه، ومن ساواك بنفسه فما ظلمك. ليتنا ممن نالهم عطاؤه ورفده، والهف نفسي على مال قد ضاع من بين أيدينا. ابن حنبل أدرى بما هو خير لنا في ديننا ودنيانا يا أم زهير. أما المال فهو متاع زائل، لن نلبث حتى ننفقه. قليل من المال كان يكفينا يا حسن، فما الضير من ذلك؟ سيترك لنا الكثير فلا تقلقي. كيف؟ سيترك لنا رضا الله وعفوه. أين ذهبت هذه العجوز المسكينة؟ الله أعلم. لو ترى البيت عندي كيف أصبح، صار مأتما لا ينتهي عزاؤه. كان الله في عون أم أحمد، إنها أمها يا أبا أحمد، فكيف تريدها ألا تحزن عليها؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هل رأيت امرأة عجوزا تحمل بيدها عكازا؟ لم أرى. إنه رسول الوالي إليك يا أبي، يذكرك بلقائك مع أمير المؤمنين. قل له سأكون عند الوالي في الوقت إن شاء الله. حسنا. أراحنا الله من الأولى، وهو من يريحنا من الأخرى إن شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ماذا ترى أن نفعل مع هذا الرجل وأصحابه؟ سألت أمير المؤمنين فقال لي: دع الحكم لابن حنبل، فهو أحق أن يقضي بهم ما يرى. إذن لن نحرك ساكنا حتى نرى ما يراه أبو عبد الله. أجل. لو تعلمين أي انقباض أحسه في قلبي وأنا ماض إلى أمير المؤمنين. فداك نفسي يا أبا عبد الله، لعل الأمر خير، وما أظن القوم إلا ويريدون إكرامك. إكرامي بعيد عن أبواب السلاطين يا حسن. لا تقلق يا أبا عبد الله، أدعو الله أن يحميك من دنياهم وزينتها كما حماك من دنياهم وقسوتها. أليس في قلبك غيظ على ذلك المال الذي لم تري منه درهما واحدة؟ إنما كان غيظي أن يبيت في دارك يا أبا عبد الله، وما لأغتاظ وقد أنفقته فيما يحبه الله ويرضاه.
أنت كنزي وغناي يا مولاي، ورؤية البشر وقد عاد إلى وجهك بعد أن أنفقت ذلك المال في طاعة الله تعادل عندي كنوز الدنيا. الحمد لله، الحمد لله الذي أراني بأهلي ما أحب وجعل منك قرة عين لي ولك. الحمد لله الذي رزقني زوجا صالحا. فداك نفسي يا مولاي. في أي أرض أنت يا أمي؟ يا بغداد، لعلنا لن نلتقي أبدا بعد الآن. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. يا أبا عبد الله، أريد أن أعتذر منك عما جرى آخر مرة، بعد أن وشى بك من لا يقدر الله حق قدره ولا لعلمنا حقه، من قوم مكروا بك فمكر الله بهم والله خير الماكرين. لا إله إلا الله. أما عدو الله الذي تولى كبر ذلك فهو ملقى في السجن، ونحن ننتظر أمرك لنقيم الحد عليه، فقد سعى إلى قتلك لولا لطف الله، وخلفه قوم كانوا رؤوس الفتنة وأحسبك تعرفهم. أعرفهم. وما ترى فيهم يا إمام؟ أما الرجل الذي في السجن فقد عفوت أنا عنه، ولا أرى أن تقتلوه، فربما كان لديه أولاد أو أب أو أم ينتظرون عودته. وماذا عن الذين أجرموا في حق الله وفي حقك يا إمام؟ أولئك أمرهم إلى أمير المؤمنين، إن شاء اقتص وإن شاء عفا، والعفو أحب إلي. ولكنهم كانوا سبب التنكيل بك أكثر من مرة أيها الإمام. وما يدريك أيها الوالي، لعلهم كانوا نكالا علي في الدنيا، ولكنهم كانوا جسرا لي في الآخرة. نرجو الله السلامة، فقد عفوت عنهم جميعا، وربك أرحم الراحمين. الرأي ما تراه يا أبا عبد الله؟ نتحدث في دخولك على المعتز ابن أمير المؤمنين أطال الله عمره. تفضل. لا شك أن أمير المؤمنين سيحسن إلى عمي إحسانا لم ينله غيره من علماء بغداد منذ سنين. بل إن أبا عبد الله هو من يحسن إلى أمير المؤمنين بدخوله عليه. دخول العلماء على الأمراء مكرمة. ما يهمني أن صالحا هذه المرة معه. ماذا تقصدين يا أم زهير؟ أقصد أن أمير المؤمنين سيكرمه بهبات لن يجد عمي ذريعة في ردها أو إنفاقها كما المرة السابقة. ما زلت في شغل بمتاع الدنيا يا أم زهير. المال زينة الحياة الدنيا والشاغل الأول لجميع الناس.
دعيني أصحح لك أفكارك إذن. متاع الدنيا يشغل قلوب الناس جميعا، ما عدا من امتلأ قلبهم بمحبة الله وطاعته، وأحمد بن حنبل واحد منهم، ولا أزكيه على الله. لا عجب أن أراك تتحدثين بلسان عمي يا حسن، فالمرأة ظل زوجها. وما لي لا أؤمن بما يقوله أحمد بن حنبل، وهو سيد العلماء، وفقهه يطوف البلاد شرقا وغربا. وملأت المواعظ بطنا خاوية يا حسن، وزوجي صالح ينطق بما تلهجين، كأنما أطلب ثمرة محرمة. لم يقل أحد إن المال ثمرة محرمة إن كانت من الحلال، هي فقط ثمرة سريعة العفن، إلا من حفظها بالزكاة وطهرها بالصدقة. ناوليني إياها فحسب، وإن تركتها تتعفن فعاتبيني. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بأبي عبد الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي باسم أمير المؤمنين أن أقول لكم حللتم أهلا ووطئتم سهلا. إن أمير المؤمنين يسره أن يتبارك القصر وسكانه بقدوم إمام المسلمين شيخ الفقهاء والمحدثين أحمد بن حنبل. بارك الله فيك أيها الأمير، وأعز الله أمير المؤمنين، وأدامه ذخرا للإسلام وأهله بما يحبه الله ويرضاه رسوله. يا سعيد. لبيك يا مولاي. اصحب الإمام وصحبه إلى مكان إقامتهم. تفضل يا إمام، تفضل. على بركة الله. أبا الفضل، أبا حنبل. لبيك يا أمير. قد علم أمير المؤمنين أن الإمام فرق المال الذي أرسله إليه كله على فقراء المسلمين، وقد أمرني أن أعطي أهل الإمام عوض هذا المال، وسأرسل من يأخذكما إلى بيت المال لتأخذا 10,000 درهم كما أمر أمير المؤمنين. جزى الله أمير المؤمنين كل الخير. إن عطايا أمير المؤمنين لهي مكرمة لا يجوز ردها. اعذرني أيها الأمير، ولكن إن علم أبي بأمر هذا المال فإنه أعرف سيرفضه، لذلك قال لي أعطي هذا لأهل الإمام، ولا حاجة لأن تخبرا أبا عبد الله إن كنتما تخشيان عتبه عليكما. سنفعل ما تأمر به يا مولاي، سنفعل. لكن أبي لن يسر بهذا الأمر يا عماه. ولما لن يسر يا أبا الفضل؟ هذا المال من خاصة مال أمير المؤمنين، أم إنكما تتورعان أنتما أيضا عن مال أمير المؤمنين؟ معاذ الله، لم أقصد ذلك يا سيدي. لا يجدر بنا ترك الإمام بمفرده. هيا يا صالح، هيا. أبو حنبل على حق، فقد تأخرنا كثيرا عن الإمام. تفضلوا تفضلوا. لا أدري لما أنت مصر على عنادك يا بدر. ليس عنادا يا أبا الليث، ليس عنادا. العناد. ألم يخرج صاحبك الأرمني من بغداد خوفا من صوت وسيف أمير المؤمنين؟ ومن أخبرك أن الأرمني قدوة لي حتى أحذو حذوه؟ الآن لم يعد الأرمني قدوة؟ أقسم إن كبيركم ابن أبي دؤاد لو استطاع الفرار لفر. إذا فأنت لا تعرف ابن أبي دؤاد جيدا. بل أعرفه يا بدر، أعرفه. إن عينا المرء تفضح. دعنا منه الآن، حديثنا عنك. ما بقاؤك؟ لو كانوا يريدونني لجاءوا بي، إنهم لا يكترثون لحالي. وما أدراك؟ أتدري من بقصر الخلافة الآن؟
ذلك الرجل الذي جلدتم ظهره حتى أوشك على الموت محنبل عند أمير المؤمنين الآن، ولربما طلب منه أن يضعك في السجن. لا، ليس ابن محمد من يفعل ذلك، إنه رجل مؤمن يتورع عن أذى غيره، ولا أظنه سينزل إلى هذه الدرجة من العلم. الآن أصبح رجلا مؤمنا يتورع. اسمع يا بدر، إن بقيت على عنادك هذا أخشى أن تندم يوم لا ينفع الندم. لست أنا من يندم على أفعاله يا صهيب. تفضلوا أيها السادة، تفضلوا. تفضل يا إمام. جزاك الله خيرا، إني صائم. تفضلوا يا سادة، تفضلوا. أرجو أن لا يطول مكوثنا في هذا المكان، فهو عندي وسجن آبائهم سواء. أتحسب أن دخول قصور الخلفاء كالخروج منها يا إمام؟ إن طال مكوثي هنا سوف تزهق نفسي ولا ريب. ما لنا وبيوت المترفين. نجانا الله منهم، نجانا الله منهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. صالح، أرى ألا تخبر أباك بأمر النقود، فإن أخبرته فليس لك إلا العتب عليك وإعادة الأموال إليهم، وأظن ذلك قد يزعج أمير المؤمنين. ولكن كيف لا نخبر أبي بهذا الأمر يا عماه؟ بل قل: ماذا إن أوغر المبغضون قلب أمير المؤمنين وقالوا له إن أحمد يتورع عن طعامه ونقوده وهباته؟ أترى السلاطين
يحتملون ذلك الذي يرفض عطاياهم؟ لا أدري يا عم، ولكن إن علم أبي فسيغضب حتما، فهذا مال وقع بين أيدينا من ورائه. أن يقع المال في يد من يحسن التصرف به خير من أن يقع في يد من يسيء. اسمعني يا بني، إن فعل الإمام ما نخشاه فإنه يخاطر بحياته بامتناعه عن قبول هبات أمير المؤمنين. مع اقتناعي بكلامك يا عم، ولكن أرى أن نخبره. أخبره كما تشاء، لكن أعلم إن حدثت بينه وبين أمير المؤمنين جفوة فلا تلومن حينها إلا نفسك، لأنك لم تطع كلامي. حبيبتي. عمرو، أين أمي يا عمرو؟ أين أمي يا عمرو؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. كيف ماتت؟ ماذا تقول؟ أين كانت؟ متأكد يا عمرو؟ اهدئي. تعالي يا سهى. ولائم الأمراء لا يعتذر عنها يا صالح. انظر إلى أبيك وهو يفطر على كسرات خبز يابس. انظر، لا يقوى على الحراك من فرط الصيام والجوع. وماذا يصنعون له وتلك عادته؟ لم يتركها منذ سنين. أعانه الله. تلك حال من يخشى فتنة الدنيا. الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أثم ما ينقصكم أيها السادة؟ شكرا يا سعيد، الطعام كثير الخير وفير. الحمد لله. هل أكل الإمام؟ أجل، قد تناول الإمام إفطاره. بارك الله فيك يا سعيد. أنا في جواركم ولخدمتكم أيها السادة. إن احتجتم شيئا فأخبروني. بوركت يا سعيد. عن إذنكم. وجدها صاحب الدكان في الصباح نائمة عند دكانه، فلما هم بإيقاظها وجدها جسدا بلا روح. تفقد أهلها فلم يدله أحد، فتكفل الرجل جزاه الله خيرا بتجهيزها والصلاة عليها ثم دفنها رحمه الله. عشت غريبة ورحلت عنا غريبة. رحمة الله عليك يا أمي. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. تصبري يا سعاد واستغفري لها وتصدقي عنها، فما يفيد البكاء؟ أيعيد من مات؟ يجب أن أذهب إلى قبرها. عمرو، خذني إلى قبرها. الآن؟ في الصباح إن شاء الله أذهب معك إلى قبرها. بل الآن، أريد أن أذهب إلى قبرها الآن. والله ما أدري لما تفعل هذا بنفسك يا أحمد. إنما أنت ضيف الرجل وهو يريد إكرامك. إنما غمي من كرامتي عليه يا عم. وأي بأس في دخولك عليه؟ ما رؤيتي له تزيدني كرامة، ولا رؤيته لي تزيده مكانة.
أتدري ما يجب أن أفعله إذا رأيته؟ يجب أن آمره وأنهاه. قال الإمام عبد الله بن المبارك: لا تأتهم، فإن أتيتهم فاصدقهم، وأنا أخاف أن لا أصدقهم. لكن منزلة الملوك تاب عليهم ما تريد. والله يا عم، والله لفتنة السجن والجلد أهون علي من مال السلطان. الدنوء منهم فتنة، والجلوس معهم فتنة. ترى في أي حال أنت الآن يا أبا عبد الله؟ فداك نفسي. أعلم أنك تتحامل على نفسك وتفعل ما أنفت على فعله عقودا من حياتك. كم كانت أنفاسك تملأ دارنا وحياتنا عبقا من العلم ونورا من الحكمة. لك الله يا إمام، وهون عليك ما أنت فيه. أرجو أن تكون بحال طيبة أيها الإمام بعد هذا الصيام الطويل. الحمد لله على كل حال. ولي العهد عبد الله المعتز بن أمير المؤمنين جاهز منذ الغد لاستقبالك. وأنا جاهز متى شئت أيها الأمير. أرسل إليك أمير المؤمنين هذه الكسوة، ويرجو ألا تردها، وأن تلبسها وأنت داخل على مولاي الأمير عبد الله. السمع والطاعة لأمير المؤمنين. أتعلم كم سيكون المعتز محظوظا لو أن الإمام أحمد بن حنبل رضي أن يؤدبه بما شاء من آداب القرآن وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إنه لشرف لمن يناله ويظفر به يا مولاي. إنه إمام المسلمين أحمد بن حنبل. لا أحسب الإمام أبا عبد الله سيرفض طلبا لأمير المؤمنين يا مولاي. أرجو ذلك يا سعيد، أرجو ذلك. أقسم إن كبيركم ابن أبي دؤاد لو استطاع الفرار لفر. يبدو أن الحياة لا تصفح إلا لأمثالك يا صهيب، لأمثالك الذين يميلون مع الحياة حيث مالت. والله إن السجن عندي أوسع من ثياب تلف جسدي. ماذا قدمت يا أحمد حتى تختم حياتك في باوي السلطان وثيابه المزركشة؟ ما أراني أخرج من هذا المكان سالما. سلمت من هؤلاء القوم في ديني منذ 60 سنة، حتى إذا كان آخر عمري بليت بهم.
لا أظن أني سأسلم من هؤلاء القوم، لا أظن. صالح، هيا أعني على خلع هذا، إنه كالشوك على جسدي. أريده أن يلقى جزاء عادلا يا ابن مصعب، فلا يقع عليه ظلم لهوى في نفسي ولا لحقد زينه الشيطان لي. أريده أن يكون عبرة لمن يعصي لأمير المؤمنين أمرا. نحن طوع بنانك يا مولاي، مرنا بما تراه ولن تجد منا إلا السمع والطاعة. أفكر في جزاء عادل يردع الظالمين وينصف المظلومين. لقد آن الأوان لكي نطوي صفحة ابن أبي دؤاد والمعتزلة كلهم. كل أذان صاغية يا مولاي. أتحسب أن أمير المؤمنين لا يعلم أنك لم تذق طعاما له منذ أن دخلت إلى القصر يا أبا عبد الله؟ إنما هي معا واحدة، وحسبي من طعامي لقيمات يقمن أوادي. تفضل يا أبا عبد الله. أنت تعلم أن الخلفاء لا تحتمل ذلك كله. ووالله يا أبا الحسن إن ذلك فوق طاقتي أيضا. يا أبا عبد الله، أمير المؤمنين يريد أن يكل إليك رعاية ابنه المعتز ولي العهد، تؤدبه وتفقهه في الدين وتعلمه الحديث وتنال به في المسلمين أجرا. أخشى أنني لست أهلا لذلك يا أبا الحسن، فالمرض أنهك جسدي وقرب أجلي. فماذا عساي أن أقول لأمير المؤمنين وهو يرجو مخلصا أن تجيبه إلى ما أراد؟ يا أبا الحسن، تلطف في إخباره بحالي، وما أريد أن أشق عليك. فداك نفسي يا أبا عبد الله، لقد أكرمنا الله بك، ولا أنت أعز علي من نفسي وأهلي ومالي. وأنا أعلم مكانك عند أمير المؤمنين، فخفف عن أخيك مشقة الحرج ووطأة الرفض بحسن لسانك وجميل بيانك. سأفعل ذلك مكرها يا أبا عبد الله، فكم تأملنا أن توافق على ما أراد أمير المؤمنين، شرفا لنا وثقة بك وإحسانا إلى المسلمين. ثق بالله يا أبا الحسن، فهو المتكفل بإعزاز دينه، فأنا رجل يتمنى لو خرج من الدنيا كفافا، لا له ولا عليه. ابن الجهم من طلب منا ألا نخبرك يا أبي. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ابن أخي، ما يجري يشق علينا ويفوق احتمالك. الرجل يسعى وسعه إكراما لنا دون حاجة له منا، فما الذي تريدنا أن نفعله؟ أتريدنا أن نرد على الكريم هباته؟ نعم، ردوها عليه فلسنا بحاجة الله. وحينها ماذا تراه سيظن بنا؟ أننا نتورع عن ماله وطعامه لأن بها شبهة من حرام؟ الله المستعان على ما تفعلون. قد حملت من الوزر ضعفين يا أحمد، وزر ما ترفعت عنه في شبابك، ووزر من صحبت معك إلى دار الخلافة. حسنا، لا يبقى معي إلا أبو بكر المروذي.
فلن تكون تبعة ذلك إلا في عنقي. نفعل ما تراه مناسبا يا أبا عبد الله. ما دمتما هنا فإن الرجل يكرمكما لمكانتكما عندي، والرأي أن تعودا. كما تشاء يا أبي، كما تشاء. سنستأذن أمير المؤمنين ونعود. ليته يأذن لي بالذهاب معكما، كادت تزهق روحي هنا. يظل العالم واثقا موثوقا حتى إذا صحب السلاطين حدث بما أرادوا وأفتى بما شاءوا. أبواب السلاطين تفتح على الواقف بها غرف النيران. فما ترى يا ابن الجاه؟ أرى أن الإمام على طاعة ولي أمره أمير المؤمنين، وإن حملناه على أمر لا يرضاه وله فيه مخرج وسبيل، عدنا سير من لم يرضى عن فعلهم مولاي أمير المؤمنين. تعلم أنني أردت ذلك محبة به وإجلالا له يا أبا الحسن. وابن حنبل على يقين من ذلك أيضا يا مولاي، ولم يعصي الرجل لنا أمرا، وبذل وسعه في رضا أمير المؤمنين. وأنت كما تراه يا مولاي لا تسعفه صحته ولا تعينه سنه، ولكنه منذ أن وطئت قدماه قصر مولاي وهو لا يقرب لنا طعاما ولم يجرع لنا شرابا ولم يلبس إلا بالكاد لنا ثيابا، كأنه يتورع عن ذلك يا مولاي. ما فعله ابن حنبل سجية لا ورع يا أمير المؤمنين، وإنما هو رجل عرفناه قبل أن نراه، والحمد لله أن وافق سمعنا ما رأيناه، وإلا لشككنا في أمره. قليل من العلماء من يثبت أمام كرم الأمراء وعطايا الخلفاء يا أمير المؤمنين. صدقت يا أبا الحسن. قل له إن أمير المؤمنين أعفاك من كل ما تكره ورضي منك كل ما تصنع إكراما لك واعترافا بفضلك، فلا يجبر مثله على شيء يكرهه ولو كان لأمير المؤمنين نفسه. وذلك ظنه بك يا مولاي، جزاك الله خيرا. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين.